Bonjour à tous, soyez les bienvenus chez Bac Facile. Notre cours d'aujourd'hui est toujours la continuité des fonctions numériques et on va parler des fonctions réciproques avec une petite application. ردوا معايا الآن كتلاحظوا بأنني رسمت هنا واحد لاكور بني هي سي. هاد لاكور كتمثل المنحنى ديال واحد لا فونكسيون، لاكور ديال فونكسيون. وعندي ان غومبير كنعرفو لاكس دي زيكس خطيت لانتيرفال 1 حتى 5 l'intervalle 1 حتى 5 هاد الانترفال هو اللي كناخدو فيه لي زونتيسيدون ça veut dire les x هنا خدينا الصور ديال الاعداد اللي كينتميو للمجال 1 5 اللي هما x هاد المجال اللي كتاخد من x اللي هو المجال ديال الانطلاق لونسومبل ديماراج كيتسمى i كنمشيو من i ياك والمجال اللي فيه لي زيماج اللي فيه الصور غيكون هنا اللي هو على حساب هاد الداله موان دو 3 هاد المجال كيتسمى جي اذا لي زيكس في الداله اف رد معايا الباب وفهمني في الداله اف لي زيكس كنا كناخدوهم في اي لي زونتيسيدون الصوابع لي زيكس في اي ولي زيماج الصور في جي سافدير في الانترفال موان دو 3 السؤال la question qui se pose est-ce qu'il existe une fonction qui peut inverser les images les intervalles هادو حيت مثلا الا جينا هنا غادي نلقاو بان اف لي واحد صورة واحد اتيكال اش اتيكال موان 2 ومثلا صورة 5 اف لي 5 اتيكال اش اف لي 5 اتيكال 3 هو السؤال هذيك واش كاينه داله اللي تعكس لينا تولي هنا ناقي جوج والصوره ديالها واحد نعم هي هذيك لا فونكسيون الداله العكسيه لا فونكسيون ريسيبروك في لا فونكسيون ريسيبروك كتولي وكنرجعوا لها اف موان 1 كنديروا اف موان 1 ديال اش ديال موان 2 غتولي اش غتولي 1 و اف موان 1 2 3 غتولي 5 اذا جوج الاشياء كيتعكسوا جوج الاشياء كيتقلبوا عافاك فهمني هنايا ملي كنا في الداله اف في لا فونكسيون اف كنا كنطلقوا من الانترفال اي اللي هو 1 5 ياك باردون وكنوصلوا لانترفال جي اللي هو موان 2 3 فهاد الانترفال كنا كناخدو لي زيكس وفهاد الانترفال كناخدو لي زيكس ملي غنمشي لا فونكسيون ريسيبروك اف موان 1 غيتقلبوا هادو غيولي هذا موان 2 3 هو اللي غناخدو منو لي زيكس وغادي نمشيو فيغ لانترفال 1 5 وغناخدو منو اش لي زيكريك اش كتلاحظ بان الامور انقلبت ولا مجال الصوابع اي ولا هو اللي غادي نلقاو فيه لي زيماج لي زيكريك إذا هي لا فونكسيون ريسيبروك لا فونكسيون ريسيبروك مثلا في واحد الداله الا كانت عندك اف لي 0 كتساوي 3 لا فونكسيون ريسيبروك كتولي لك انا اف موان 1 3 ايتيكال 0 دابا هذا السؤال كيفاش غنلقاو هاد لا فونكسيون ريسيبروك ردوا معايا الان وغنديروا مثال اول مثال غيكون تري سامبل ومن تما غادي ندوزو لامثله اكثر تطورا وغادي تفهموا Supposons, avec la fonction f de x est égal à 3x plus 2. On retrouve comme intervalle, l'intervalle, par exemple, 1 plus l'infini. وبغينا نلقاو لا فونكسيون ريسيبروك اول حاجه انا ماشي اي داله على فونكسيون ريسيبروك باش تكون عندي فونكسيون ريسيبروك خاصني دو كونديسيون جوج ديال الشروط حيت هذا السؤال ديما كيتحط في الامتحان الوطني كيقول لك السؤال الاول مونطري كو اف ادمي une fonction réciproque sur i donc اشنا هما les conditions la première condition خص تكون هاد لا فونكسيون f خصها تكون كونتينيفي وهنا كنستعملوا ديك لي بروبريتي اللي لقينا بولينوم او لا فراكسيون راسيونيل ولا سميتو هنا نقول لي f
est un polynôme. Donc le polynôme qui est continu sur R, ce qui implique continu sur I, il y a un plus infini. Bien. La deuxième condition, c'est la fonction تكون strictement monotone. Même un f strictement monotone, même un monotone. Monotone, ça veut dire il y a une strictement monotone, il y a une strictement croissante ou bien strictement décroissante. Il y a une قطعة تزايدية، il y a une قطعة تناقصية. هذا باش نعرف واش croissante ou décroissante ou bien décroissante, on va calculer la limite. If prime du... Pardon, on va calculer la dérivée. La dérivée de 3x plus 2 c'est 3, strictement supérieur à 0, ce qui implique f est strictement croissante. Une fois qu'on a dit la fonction continue ou strictement croissante ou bien strictement décroissante, dit que ça, il admet une fonction réciproque. Donc f admet une fonction réciproque اللي هي f moins 1. كيبقى لنا كيفاش كنلقاو هاد لا فونكسيون ريسيبروك. اولا نعاود اش قلت دابا، راه ماشي اي داله عندها فونكسيون ريسيبروك. باش تكون الداله عندها فونكسيون ريسيبروك خاص تكون عندك دو كونديسيون. لا بروميير كونديسيون هي لا كونتينيتي، خص الداله تكون كونتيني في هذاك الانترفال اللي عطاك f تكون كونتيني. La deuxième condition, c'est qu'on f strictement croissante ou bien strictement décroissante. والدربال هذا السؤال ديال نوتريكو ان واحد لا فونكسيون اف ادمي فونكسيون ريسيبروك ديما كاين في الامتحان الوطني، ما فيهش جدا ديما كاين كيفاش الان. دابا كيفاش كتلقى لا فونكسيون ريسيبروك؟ اجي نضربوا حنا نفهموا هذا. قبيله ملي رسمت لكم لو روبير وهنا غتفهموا بخير. عندي اختارينا ان بليس لانفيني، اختارينا هذا منه كنا كناخذوا لي زيكس ياك، وصورة هذا اي اللي هي جي غادي تكون اف ديال اش ديال ان بليس لانفيني. دونك عندي لا فونكسيون اللي كرواسون. اذا ما غيرش الترتيب غندير اف لي ان وليميت عند بليس لانفيني دو اف دو اكس. اذا اف لي ان سي 3 فوا 1 بليس دو 5 ولا ليميت عند بليس لانفيني غتكون لا ليميت ديال 3 6 حيت لو بلي هو دوغري دونك غتكون بليس لانفيني. مزيان اسيدي تخيل انت دابا هنا 1 2 3 4 5 صبر معايا راه سخرت هاد المعاني انني صغير يخطر لك هذه شويه اعداد كبيره شويه عطاني 5 بليس فين ما كيهمنيش. دابا هنا فاش كاين عندي جي اذا غنطلق من اكس جي، ولكن لا فونكسيون ريسيبروك لا، الداله العكسيه لا. غادي تجبد اكس من هنا غتقول لي سوا اكس كي ابارتيان ا جي، شتي قبيله كان اكس في اي، دابا فين ولا اكس ولا في جي اي كي ابارتيان. هاد اللعبه ديما غتحفظها، ديما ملي كتمشي الداله العكسيه في الاول الداله اف قلنا اكس ابارتيان اي و y ابارتيان جي، يعني في الداله اف. ولكن لا فونكسيون اف موان 1 كيولي اش؟ كيولي اكس ابارتيان جي و y ابارتيان اي، كيتعكسوا لي زانتيرفال دي زيماج و لي زانتيرفال ديال لي زونتيسيدون. اذا كتكتب هاد العلاقه اف موان 1 دو اكس كتساوي y، هذا غير اعتبرها انت زواقه ولا انترو ولا اللي يعجبك ولا كديرها يكافي اف لي y يتيكال اكس. مزيان. اشنا هي هاد الدخله دابا حفظها لي الله يحميك وهي نحفظها لا انا نطول عليك انا هاد الفيديو. اف موان 1 دو اكس يتيكال y ساوي لي في لي يتيكال اكس. اذا ما معنى ذلك؟ فيما يبان لي هاد y اشنو جا بلاص اكس، دونك رجع لنا فيما يبان لي اكس نعوضو y ساوي لي 3 y بليس 2 يتيكال اكس. Ça veut dire H2, 3y est égal x moins 2, ce qui implique y est égal x moins 2 sur 3. Ah, on est là, y est égal 1 sur 3x moins 2 sur 3. Mais les 4 y
راه لقيتي لا فونكسيون réciproque f moins 1 de x راه هي 1 sur 3 x moins 2 sur 3. اجي نتاكدوا من ان هذه فعلا هي لا فونكسيون ريسيبروك ديال هذه. لاحظ انني الا حسبنا مثلا اف لي 2 3 في شحال 6 زيد ليها جوج 8 مزيان. اذا على حسب هاد الداله نورمالمون الا درنا اف موان 1 ديال 8 خصو يعطيني اش؟ يعطيني جوج. اذا عندي 1 سير 3 فوا اش؟ فوا 8 دونك غتكون 8 سير 3 موان 2 سير 3 دونك فهي 6 سير 3 دونك انتيغال 2 مزيان. ها هي صدقات. سيبوزو مثلا نعاود نتاكدو اف لي 3 سي 3 فوا 3 9 بليس 3 11 دونك هنا اف لي 3 سي كومبيان سي 11 اف لي 3 ايتيغال 11. نورمالمون لا فونكسيون ريسيبروك اش غدير الا حسبنا اف موان 1 لي 11 ديال 11 دونك هنا غتكون عندي اش 1 على 3 فوا 11 moins 2 sur 3, ce qui implique 11 sur 3, moins 2 sur 3, 11 moins 2 c'est 9, 9 sur 3 c'est 3, donc صدقات. ديما كنصحكم باش تأكد أن لا فونكسيون ريسيبروك خذ شي عدد من الانترفال، حسب الصورة ديالو بالدالة العادية وشوف واش كيتحقق لا لانفيرس. مزيان. بقات واحد الحاجة مهمة جدا باش نفهمو الدالة العكسية مزيان، خاصية باش نفهموها. دابا ليسونسيال لقيت انا اف اكس هي هذه ولقيت اف موان 1 دو اكس هي 1 سير 3 اكس موان 2 سير 3. بغيتكم تعرفوا واحد الخاصيه مهمه جدا وغنتاكدوا منها. وفي الجزء رقم 15 غنكملوا لي فونكسيون ريسيبروك. غنكون الجزء غادي نضرب فيه مثال يكون اكثر شويه من هذا حتى نفهموا الحالات الاربع اللي غيكونوا عندكم في لي فونكسيون ريسيبروك. اجي نضربوا بسرعه. دونك هنا إلا عطينا الإكس تاع فالور زيرو بالنسبة لهادي إكس إيكغيك، إلا عطينا الإكس تاع فالور زيرو إيكغيك فا إتر إيكال 2. إلا عطينا الإكس تاع فالور موان 1 غتكون موان 3 سير 2 غتكون إيكغيك إيكال موان 2. إذا 0 2 هنا وموان 1 0 2 هنا وموان 1 غتعطيني ليماج موان 1. إذا هذا لا droite كنعرفوا عليه سي une fonction affine دالة تألفية اللي هي une droite qui passe pas par l'origine qui passe pas par هذه سي اف. الآن إلا بغينا نبدلو هذه دونك إلا عطينا الإكس إلا عطينا باغ إكزومبل الإكس لا فالور 1 moins 2 sur 3 تكون moins 1 sur 3. moins 1 sur 3 هي ناقص 0.33 دونك 1 ناقص 0.33 هي هنا. مزيان. نتوما عطيو ليكس تاع 2 لا 2 sur 3 غتكون هذه 2 sur 3 moins 2 sur 3 0 دونك 2 0 غيكون هنا. إذا غادي نمشيو هنا ياك بغينا ندير واحد الخدمة أخيرة غنمثلو لا droite ليكواسيون y إيتيغال x. هذه سهلة il passe par 1 1 2 2 0 0 etc. دونك غندوز من هنا ومن هنا. دونك إلا مثلنا هادو إذا اش كنلاحظو
كنلاحظوا بأنه كاينة سيميتري ديال هذا وديال هذا، كاينة سيميتري ما بين سي دي اف وما بين سي دي اف موان زان. الخاصية اللي بغيت نوصل لكم هنايا أنه إلا أنت مثلتي لا كورب ديال سي دي اف ياك راه يكفي ترسم المماثل ديالو بالنسبة لهذا وغتلقى لا كورب ديال سي دي اف موان زان. وهنا غادي نعطيو ان بتيت اكزومبل مثلا. لاحظ هنا بأنه إلا خطينا هذه النقطة هذه، شوف هذه النقطة، هذه النقطة اللي الأردني ديالها شحال؟ 2 0 ماشي ولا لا، كتنتمي لهذا. إذا نورمالمون لا فونكسيون إلا قلبت 0 2 خصني نلقى كتنتمي لا فونكسيون ريسيبروكال هذه 0 2 هي هذه و 0 هي هذه، هادو سيميتريك مفهوم؟ دونك هذا كل شيء في هذا الجزء غنشوفو في جزء 15 باش نكملوا لي فونكسيون ريسيبروك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.